خالي، وين تبي تصفط؟ يلا عشان تركب وياي. مكاني وايد زين. لا زين، وايد زين. رعتني. ان شاء الله زين. يلا خالي. خالي، شنو لابس؟ لابس نظارة سوداء. ليش؟ مو سفر الحين. خالي، دمك عسل. والله انت بعد. اذا عسل على نار شنو؟ إيه، اذا العسل على النار خلاص العسل يحترق، شو ناكل بعدين؟ والله يا اخي دمك عسل. تكفى، من وين؟ يا حرام عليك، انت خالي. تفضل. قول، اسلم. اقول لك، انت تشتري خام وتسوي تفصل قميص ولا تشتري قميص على الكبر؟ خالي، انا شيء اشتري. خالي، الله، شنو هذا؟ والله العظيم انا بلبس النظارة السوداء، شنو فهد عسكر. خالي، والله شيء انت احلى. لا والله. ايه خالي، تحبني؟ خرعتني يا خرا. ليش؟ والله قاعد اقول. اي، انا والله العظيم اخاف بساعه، هذا قلبي. اجري خالي. رشيش. فديت الرجيج. إيه. والله دم حلاوة خالي. لا لا لا، صدق والله دم حلاوة. والله عادي ابوس واكل. لا تروح. خشمك خالي. لا تعرف خطيتي، والله لا علشتك والله. لا فهد ما فهد، انا ما اعترف. خالي، افا، ترضى تطقني؟ والله طقك انت من عشان ما اطقك، والله الحين انا بطل باب اسوي لك مشكله. خالي، تسوي لي مشكله، ما لي شغل بالناس كلها. بس من وين اجيب واحد مثلك؟ اي صح. شوف. يعني انا من وين اجيب لي واحد مثلك؟ بعد عمري انت، والله اني احبك. هم انا احبك، بس انا والله اخاف تلف على اليمين وانت تنقلب عليه تسوي لي قار. تتي وعقالي قاعد ساعه. والله قاعد ادلك هذه. خله، ما لك شغل بهذا، خرب بيك زين يا خرا. خالي، الحين بوديك عند فهود. اي، ما يخالف توديني عند واحد، شنو موديني عند اسد انت؟ شنو؟